الحباب ديالي السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدا القصه ديال اليوم كنبغيكم تدعوا مع الاخت ديالنا سعد، متتبعه وفيه اللي ديما حاضره معنا. نسال الله تعالى له المغفره والرحمه، وان يجعله من اهل الجنه بدون سابق حساب ولا عذاب، ويرزق الاهل ديالو الصبر والسلوان. وندوزو القصه ديال اليوم. القصه ديال اليوم قصه ربيعه. سبحان الله العظيم، أنت تريد وأنا أريد، والله يفعل ما يريد. متأكدة أن القصة غادي تعجبكم. بلا ما نطول عليكم نتصنتوا ليها كاملين ونتلاقاو في التعليق. كنبغي نقول لكم كل شيكم من القلب، كنبغيكم ما نساوش الصلاة والسلام على الحبيب محمد، وبلا ما نوصيكم على التفاعل مع الفيديو. ونبداو قصتنا على بركة الله. سميتي ربيعة، تزاديت وكبرت في بلواز نواحي تطوان، من عائلة عادية. الأب ديالي خدام في أرضه، والأم ربة بيت، وفي الدوار تقريبا كنا فحال العائلة. شي كيعاون شي حط راس على شي، اللي عنده يعطي اللي ما عندوش. عمر البيبان ما تسدو، عايشين في امان وثقه. امي وبا ولدوني، ولدهم مورايا زوج، اسماعيل وصالح، ولكن للاسف توفاو وما كانوش كيكملوا حتى شهر من بعد الولاده. امي مسكينه اللي ولداتو كيموت ليها، ايوا بقات من موراهم، من طبيب لطبيب ومن عشاب لعشاب، ولكن ما جابش الله. مكبريني في الجناح الدخلاني، وكانوا كيخافوا عليا لواحد الدرجه كبيره، ما منقصيني من حتى شي حاجه، وحاضنين عليا وغير رادين معايا البال. الا بغيت غير نخرج ونلعب، امي خاصها تخرج وتبقى حاضيني. مدخليني المدرسه وكنلبس احسن حاجه، ومساكن دايرين عليا اللي ما كيدارش بحال داك الفريخ ديال الشوك. حتى غادي ندير 11 عام، وهنا مامتي مسكينه مرضات واحد المرضى خايبه. بقات عام وهما كينزلوها للمدينه ويطلعوا بالاطباء، وقلت الشي وانتم عارفين. لهلا يوصل شي واحد بين يدين الطبة، طبيب كايلو حال طبيب، وبا تقهر ولكن ما سفحش فيها، يتسلف ويتكلف باع البهايم. المهم في الوقيته خصو يدي هاد الدواء، ولكن دار العام وكملت 12 عام وتوفات ميمتي. مشات الركيبه اللي كتهز راسي واللي كتسمع ليا، مشات ليها الزهبالي ومفشاني. موتها وفي هاد العمر جاني قاصحه بزاف. مازال صغيره ومازال محتاجه امي حدايا، كانت حنينه وزوينه وحادقه، ولكن ما كان عندي ما ندير. هذه هي سنه الحياه. كيف كانوا كيقولوا لي نديك الصح، انا ماشي الاولى ولا الاخرى. ايوا قال لك، الا ما تلبات وسد الركبه، ولا ما تلم وسد العتبه. وانا هذيك العتبه هي اللي وليت جالسه فيها صباح وعشيه. حاد يابا، ها هو يصوب هنا يكربل، ها هو يقيبر هنايا. كنت كنحاول انني نعاونو في الدار، ولكن ما كنعرف ما ندير. امي في حياتها الله يرحمها عمرها ما كانت كتخليني نهز الكاس من بلاصتو. ودابا ملي جيت وقفت على الصح، بيضه وحده ما كنت كنعرف نطيبها. با كان كيسالي من الارض وكيدخل كيوجد لينا داكشي اللي قسم الله، ولا شي مرات الجيران كانوا كيسروا لنا الغداء والعشاء. با ما صبرش على هاد الحاله بزاف، ومن موراها بشهرين حتى كنتفاجئوا به انه باغي يتزوج. انا هادي كانت ضربه قاصحه اكثر من الاولى. مازال حتى جرح امي ما برد. كيفاش جا خاطرو انه يتزوج ويجيب مرا اخرى في بلاصه امي؟ با اللي كان كيقول لي حماق عليها وما يقدرش يعيش بلا بها. عياو مع العائله وقال ليها ودي، الزواج ما فيه عيب، ولكن غير صبر شويه وبنتك باقي حتى ما فاقت من الصدمه ديال موت امها. ولكن هو صافي خدا القرار ديالو، وحتى العروسه كنلقاها، وجاب وحده هجاله عندها بنت وولد من دوار بعيد علينا. جاراتنا قالوا ليه ملي بغيتي تزوج خد وحده من الدوار اللي كتعرف بنيتك وعارفه مراتك الله يرحمها تصونك وتصون دارك. جيب وحده ما كتعرفها ما كتعرفك. قال لهم لا، هذه هي اللي بغيت وغندي فيها ثاني الاجر فدوك الوليدات اللي عندها. تهلا ليا في بنتي ونتهلا ليها في ولادها. ايوا مرات با دخلات برجليها سخان، واول حاجه غادي دير هي انها بغات تخرجني من المدرسه. حقا والواد ولادها ما كانش مدخلهم كيقراو، وحتى انا ما خاصنيش نقرا، والا هادشي غادي يجبد مشاكل بيناتنا. في الاول با كان كيقول ليها لا، وكان كيوقف وكيقول لها بنتي كانت كتقرا من الاول وغتكمل قرايتها، ولا ما كتقراش ولادك ماشي مشكلي. ولكن من بعد شويه شويه وليت كنحس با ولا كيسمع لكلامها، شخصيته ضعفت، والحاجه اللي قالت ولات هي اللي كتسمع وهي اللي كدار. ما عجبنيش الحال، وعرفت على انهم غادي يخرجوني من المدرسه. وحياتي مع هاد مرات الاب ما غاديش تكون سهله نهائيا. داكشي علاش واحد العشيه صيفطاتني باش نسقي، خرجت من الباب ديال الدار لحتى دوك الباده، وشديتها بجريه وحده حتى للدار ديال جده، وقلت لها والو، اما شديني عندك ولا غادي ندير شي حاجه في راسي. داكشي اللي كان جده شداتني عندها
وقالت لبايك تزوجت يصير خلا وجلا الله يتلك بها، ولكن بنتي غتبقى معايا ما حد انا في الحياة. والحمد لله قدرت انني نكمل قرايتي، وعشت مع جدة بخير وعلى خير. با كيدوز يشوفني مرة ولكن عمرني مشيت لدارو ولا مازال شفت مراتو ما تسرطاتش ليها نهائيا انني مازال كنقرا، وهربت عند جدة. عشت انا وجدة عامين ما نقصنا حتى شي حاجة، ولكن من بعد غتوفت حتى هي، وخلات عندي 14 عام وانا في السابعة. تشويت على موتها بزاف وجاتني بحال تيتمت للمرة الثانية. كنت ولفت عليها بزاف، حط عليها الراس، كنت تعاود انا وياها ندخلوا انا وياها ونخرجوا انا وياها بحال الصحابات. ومسكينه فيا مع الاخر بحال كانت حاسه، كانت كتشوى وكتقلب على فين تحطني باش نكمل قرايتي. ولكن مسكينه الله يرحمها ما سكرت ليا والو. من بعد الموت ديال جده كان ضروري ما انني غادي نرجع عند با. وهنا مراتو بحال تقدمت لها في تبصيل من الذهب، تقمت مني وجميع انواع العذاب عشتو معاها. خاص اصلا في ذاك الوقت كانت با دارتو في جيبها، بقى لا كيهش لا كينش قدامها. الكلمه اللي قالتها هي الاولى. اول حاجه دارتها ليا هي ان داك العام ما قريتوش، تتراس كل شيء كيدوز عليا. ملي كنت عند دار جده على الاقل كنت تعلمت واحد شويه، تعلمت شويه طياب، شويه ديال العجينه، شويه ديال الشقه، شويه من كل حاجه. ولكن جده مسكينه راه واخا مات بصحيحتها، كانت مسكينه كتعكز وكتنوض وكتقضي شغلها قليل. الا كان عندي الوقت خاوي وما كانش عندي قرايه فاش كنت كنعاونها. ملي جيت عند مرت با كانت باغا تخرج مني القديد والشحمه، مني الكنس ديال الحوش، مني السقي ديال الماء، مني عجينه، مني طياب. وهي وبنتها نهار ما طار هما كتك تك تك والنميمه في الدوار. وكون جات غير على هاد الشي وقفات. واحد النهار وانا ناعسه في الليل، حتى كنحس بشي حس حدايا. انا نعاسي خفيف بزاف، جاي شي دبانه تفيقني. كنحس بشي حاجه حدايا. الدوره اللي غادي ندور وانا نلقاه ابراهيم ولدها. قفزت من بلاصتي وقلبي بغى يسكت. سد ليا فمي وقال لي خوتي نذبحك، راني غير كنقلب على شي حاجه. دفعني رجعت لبلاصتي وخرج بحالو من البيت. وهنا وليت كنخاف غير متى يجي الليل. كنحاول نسد عليا من الداخل بشي حاجه، ولكن كان كيجي وكيدفعها وكيدخل. وحصلته ما مره ما جوج. وهنا مشيت وقلتها ليها، وقالت لي قوليها لباك باش نذبحك، وانت اصلا اللي بغيتيه وانت اللي كنتي كتمشي عنده، وهو راه قالها لي قبال من هكا. هذا راه باطل هذا. الا مشات حتى قالت لبا لهذا الشيء وبا كان كيتيقها وما كيعاودش معاه الهضره، راه غيذبحني ديال بصح. وانا ربي اللي شاهد عليا عمرني ما وصلت ليه ولا هزيت فيه الراس. ومن تما وليت كنخاف نجلس بوحدي في الدار معاه. وهي ما مسوقاش ليا اصلا، كتخرج تبقى كترورط هي وبنتها وكتخليني بوحدي في الدار. انا كانت غير كتخرج كنخرج حتى انا ونبقى حدا الباب، وكتجي تلقى لي ما قاديه شغل لا والو. وكنقول لها ما قدرتش ندخل حقاش ولدك كاين في الدار. واش انت باغا ديري لي شي مصيبه؟ واش انت عاودت لك ولدك شنو كيدير وكتخليني معاه بوحدنا؟ واخا قالت لي راه غادي تخرجي من المدرسه كنت كنقول على الله زعما تبدا القرايه وتنادم معاه الحال ولا شي حاجه. وبدات القرايه وكنطلب با وكنبوس ليه في رجليه، ولكن كيقول لي صافي يا بنتي ما عندك ما ديري بالقرايه، صافي تعلمتي بما فيه الكفايه. وهي حلفات عليا ما نمشي. ومنين مشيت طلبت الناس ديال الدوار باش يجيو يدخلوا، قالت لبا على ان شي واحد من الجيران قال لها انني كنت خيطه بيضي في الوقت اللي كنت عند جده مع شي واحد، وانا عمرني هزيت راسي ولا كنت خفيفه. بطبيعة الحال تيقا وحبسني داك العام من القرايه وقال لي شوفي واخا تجيبي لي اللي جبتي قدامي، هادشي كاع خرج من كاس العفانه. انا كنت كنشوف با اللي مربيني واللي خاصو يكون حافظني كيفاش قلب عليا وجهه ما بقاش كيعقل عليا. ما جات فاش غدوز 3 شهور حتى جابوا لي واحد الشايب من دوار اخر بعيد علينا. السيد عنده 56 عام وانا 15 عام، حفادو كانوا قدي. وهادشي علاش؟ غير حقاش هو ولادو في الخارج ووعدها باش يرسل ليها ولدها لاوروبا. انا غير سقت الخبار صافي تحطمت. حاولت انني ننتحر شحال من مره وعتقوني وكلوها ليا ماكله ديال الكلاب. وقالت لي واش بغيتي تصيفطينا للحبس سيري حتى لراجلك وانتحري ولا ديري اللي بغيتي. انا باقيه العرس 3 ايام وكليت واحد القتله ديال العصا، لحمي كله زرقاتو ليا. وبواقفو كيشوف اللي ما كانش كيبغي لي نهصرني ولا كيشوفني قدامه كناكل في العصا وكنتكرفس وما قادرش يهضر ولا يقول حتى شي كلمه. واش من زواج؟ انا راه واخا عندي 15 عام ولكن ما كنتش داك النوع اللي غليظه وعاطيه العين، كنت قليوله وضعيفه ما عاطيش عمري كاع. نهار واحد قبل ما ندير العقد خرجت هي وبنتها كيف العاده وخلاوه معايا في الدار. ايوا دخل وبغى يتكرفس عليا. بقيت كنقاوم حتى لقيت واحد المنجل وضربته به رجليه وهرب. والحمد لله اللي ما غلبش عليا. من موراها وليت كنقول اللهم نمشي عند الشايب ولا هاد القشيمي حاشي نهار يدير فيا شي مصيبه. جا العرس وما كان عندي ما ندير اش عند الميت ما يدير قدام غسالو.
هما ناشطين وكيشطحوا ومفيشطين، وانا كنتقطع من الداخل. جيت بين نارين، جهه حرق عندي من الاخرى. داز هداك العرس وهزوني وداوني الدار ديال العريس ودخلوني للبيت، كلي كان ترعد، باقي ما شفتو ما شافني. دخلت وحده من بناتو الكبار وقالت لي: واجمعي راسك، بركه من البحوث وبركه من هاد البكا والتغبنين، انتي راه ما بقيتيش في دار باك. واخا انهصراتني وغوتات عليا، حسيت بها ما عجبهاش الحال. بنتها اللي كانت مازال شاده في جنابها راه تقريبا قدي، انا كي قلت لكم ضعيفه وقليوله راه كان بان قدي قدها. خرجت وخلاتني جالسه كلي كانت ترعد، حتى كنسمع باب تحل بشويه بحال شي فيلم ديال الخليع. مع كان الضوم طفي في داك البيت والخطوات جايين بشويه لجهتي. انا قلبي بغى يسكت، ومع الظلام والسكات كنسمع داك الضرب ديال العكاز في الارض، ومربوراه الخطوات ديال الشايب اللي يلاه يلاه كيهز في رجليه. وانا كنقول يا ربي يحبس وما باقيش يزيد يقرب اكثر. بقى جاي كيتهادى حتى جلس حدايا ولقاني كنتنخصص وحابسه البكا حقاش بنته دارت فيا، وخفت لا ترجع توكلها ليا. قرب حدايا وقال لي: مالكي، علاش كتبكي؟ انا الكلمات كانوا خانقيني، ما بغاوش يخرجوا حقاش مخلوقه بالبكا وكنتنخصص. كل كلمه كتقطع جوج ولا ثلاث المرات عاد باش كتخرج. شد ليا في يديا ويديه كلها مكمشه، فكرتني غير في اليد ديال جده بارده وبالخلعه. جريتها دغيا وبقيت كلي كنغزل. ناض بشويه من حدايا ودار الجهه الاخرى وقال لي: انا بهت عليك، ما تخافي والو. سمعتو تنهت واحد التنهيده وهو كان كيقول: لا حول ولا قوه الا بالله. تكا وقال لي: نعسي ترتاحي شويه، ما تخافي والو. بقيت جالسه في بلاصتي حتى سمعتو كيشخر. عاد باش تكمشت في داك الجنب ديال الماطله ورد البال. واحد الراس كيقول لي: هربي، ولكن فين غادي نمشي؟ راس اخر كيقول لي: نتاحر نتعلق في شي مطرق من هاد المطارق ونتهنى. ولكن مع البكا والعيا ما عقلتش على راسي حتى الصباح. حسيت بيه فاق الفجر. انا بقيت مغمضه عيني ورد البال معاه. ملي لقاني نكمشه هز داك الغطا ولاحو عليا. خرجت ودا ودخل صلى ورجع لبلاصتو. شويه صباح الصباح نضنا وبغيت نخرج وقال لي: غير خليك في البيت اليوم. وبقيت مكمشه في بلاصتي وكنقول: علاش قال لي خليك في البيت؟ يعلم الله شنو غادي يدير، واش غيمشي يقولها لبا ولا غيمشي يقولها لبنته. بقيت مكمشه وكنتسنى انها طول عليا بنته مثلا توكلها ليا ولا تنتفني ولا تجي مرات با. حتى كنسمع بنته جات كتدق وهو خرج عندها، كنسمعها كتقول ليه: تنوض تعاوني. ما عرف شنو قال ليها ورجعت في حالها وخلاتني. حتى وصلت تقريبا ديك التسعود وديك الساعه نتنا وخرجنا باش نفطروا. بقيت كنعاون في الشقه ديال الدار، بقينا من حاجه لحاجه لحاجه حتى وصل الليل ورجعت لي الخلع عاوتاني. وكيفاش غادي ندخل تاني لداك البيت؟ انا كنهول ليا ندوز النهار كله في التترس وفي التمارين ما يوصلش داك الليل. المهم كان عندي ما ندير، دخلت لذاك البيت شويه. جا الحاج وقال لي: اليوم انا بيت في القبه الاخرى، غادي نبات عند راديا اليوم، سدي عليك الباب مزيان. عرفتو مشى بات عند مراتو الصغيره حقاش هي اللي قبتها كانت حدا قبتي. واخا نخاف انني نعس بوحدي من بعد داكشي اللي كان كيوقع في دار با، لكن على الاقل ارتاحيت وقلت الحمد لله. هالليله الاخرى دازت بسلام. ايوا بقيت هذيك السيمانه كلها وانا مع الحاج كان كنمش مع الفار، غير كيقرب ليا وكنولي كلي كنغزل وقلبي كيبغي يسكت. هو مره كيتقرب ليا وكيجبد مني كلمه زوج، حتى واحد الليله اللي عاودت لي فيها قصتي كلها من الاول حتى الاخر، حتى النهار اللي تزوجت به وانا كنبكي وكنتنخصص وقلبي غادي يسكت. بقى كيسكت فيا وقال لي: صافي ما وقع باس، غير سكتي ان شاء الله يكون الخير. الحاج كان مزوج ثلاثه ومطلق وحده، الصغيره فيهم هي راضيه، والد معاها بنت وولد، وولدها راه صغر مني غير بعامين. اما هذيك الكبيره المطلقه اللي بنتها كانت دخلت عندي راه ولادها كبر مني، وهذيك اللي دخلت معها داك النهار راه بنتها الصغيره وكانت تقريبا كتبان قدي قدا، واخا هي صغر مني ولكن كانت عاطيه للعين. ايوا واحد النهار دوزنا نهار ديال الشقه وديال التماره، وفي الليل جيت دخلت للبيت حتى بدا داخل الحاج وجات معاه راضيه اصغر وحده في عيالاتو. غير دخلت تخلعت، قال لك اللي عندو الحنش كيخاف من الحبل. قلت صافي هذه جايه توكلها ليا 100%. الحاج صبرو التقاده و100% مشات تشكى ليها. قربت لي راضيه وانا وليت كلي كنترعد وبديت كنبكي نيشان. قالت لي: بسم الله عليك ما تبكيش، انا جيت غير نهضر معاك. بقيت كنشوف فيها وراجعه اللور. قالت لي: ربيعه انت كتعرفي الزواج من الطلاق؟ قلت لها: اه. وكنشوف فيها وكنشوف في الحاج وانا ما فاهمه والو. قالت لي: شوفي يا ربيعه، الحاج راه طلقك. انا غير سمعت هكاك وبرد ديال الماء في ركابي. الله يا ربي الله،
يسيق ليا با الخبار غادي يذبحني من الودن حتى الودن، لا هو لا مراتو. صافي بديت كنبكي وجلست للارض. قالت لي مالكي علاش كتبكي، واش بغيتي تبقاي معاه، بغيتي تبقاي مزوجه؟ شفت فيه ودرت عندها. قلت لها لا، ولكن خفت من با الا ساق الخبار غادي يذبحني. قالت لي ما تخافي والو، انت طلقتي ولكن غير بيناتنا، والهضره تبقى بيني وبينك وبين الحاج، وزيدون أن السيمانه الجايه غادي ننزل باش نقيد فؤاد في المدرسه، وانتي غادي تمشي معانا. شنو بالك؟ هنا بحال رجعت فيها الروح، وعيني كانت كلها كتبري. كنشوف الحاج ونشوف راضيه وكنبكي نبكي نبكي نبكي. حسيت بحال شي معجزه تحققت ليا ديك الساعه. كنقول لها حتى انا كنت كنمشي للمدرسه. قالت لي في راسي عارفك حتى انت كتقراي وعارفه كتقراي مزيان، وان شاء الله الا بغى الله راه غادي ترجعي حتى انت تكملي قرايتك، ولكن هاد الهضره بغيتها تبقى بيناتنا، بيني وبينك وبين الحاج. نضت كنجري، بست ليه على يديه وبست ليه على يديها وبقاو كيضحكوا، وعاد رجعت فيا النفس وعاد بدات تخرج ديال الضحكه انا من فمي. نزلت للمدينه انا وراضيه والحاج ومريم وعلي. الدار كانت ديجا واجده ومفرشه من داكشي، حقاش راضيه عندها بلاصه مميزه عند الحاج وكل شي عارفها في الدار، ما يقدرش يخسرها الخاطر وما يقدرش يرجع لها الكلمه في وجهها. داكشي علاش فاش قالت لي بغيت ولادي يكملوا قرايتهم في المدينه ما عاودهاش معاها، شرا الدار وفرشها من طق طق حتى السلام عليكم، ووقف معايا الله يجازيه بخير، صاوب ليا شهاده طبيه وبقى كيطلع وكينزل. نتوما عارفين داكشي ديال الانتقال وعام وانا ما قارياش، وفي الاخر نقلني للمدينه وسكنت مع راضيه. موراها كيف واحد مرات با رسل ليها ولدها لايطاليا، حقاش كانت واحد جوج كتجي تطلل وتبقى تسقسي، وهي راه عينيها غير في مرات، عينيها غير في الحاج، باش تشوفوا امتى غادي يرسل ليها ولدها. ايوا بقيت هذوك الاعوام كلها وهما ساترين عليا، ما عارف الموضوع ديال الطلاق غير انا وراضيه والحاج، مانع عليا ننزل للدوار ولا نهضر مع شي واحد. حتى من با ما بقيتش شفتو، با اصلا مشى، با ولا كي داك البهلول من فمو محلول، غير تابع مراتو المسيميمه. الحاجه اللي قلتها لي كيقول لها واخا، واخبارهم كانت كتجيني بالحرف بالحرف من عند الحاج. فيما كان كينزل للدوار كان كيدوز عند با يطلل عليه، واخبارهم كانت كاع كتفرح، ولكن ما عندي ما ندير ليه، اللي حط راسو في النخاله كيرقبو الدجاج. عايشين بخير وعلى خير، حتى غادي مرض الحاج مسكين، وفي الاول جاتو غير كيف الكحه عاديه. حنا قلنا حقاش كنزل البلاد في الوقيته ديال الشتاء والبرد ضربو البرد. ايوا ما خلات راضيه ما دارت ليه، كتصلب ليه العسل السانوج، كتحك ليه التومه تعطيه البصله، ولكن نهار على نهار كانت حالته كتدهور وفرمشة حين. ما عرفناش كيفاش حتى طار الحاج من بين يدينا. الحاج كان عزيز في حياته وفي مماتو، ما كانش نعزو، كان الموسم، الناس جاو منين ومنين كيحضروا العزو ديالو. الحاج كان ديال اليتيم وكان ديال الهجاله وديال المريض، ديما شاد الخاطر الكبير والصغير في داك العمر، وباقي كينوض ويهز ويسافر ويقاد وريقاتو لراسو، فبقى عزيز حتى مات عزيز. انا كنت في الجامعه في السنه الثالثه وحسيت بحال با هو اللي مات. عمرني شفت في الطيبوبه بحال الطيبوبه ديال هاد الراجل والسخاوه ديالو، لا هو لا راضيه. راضيه واخا عرفتهم انه زوجوني الحاج وجدتني في دارها وشافتني كنكبر قدام عينيها، عمرها قالت زعما هاد البنت تقدر تكبر وتولي يولي عجبها الحاج ولا طمع في فلوسه. من نهار دخلت عندها لدارها وهي كتعاملني بحال مريم وعلي، وفاش كانوا كيجيو عندنا الضياف من الطوار ولا شي حاجه كتبين على اننا ضريرات ساكنين بزوج. ما ساقوا الخبر انني مطلقه موت، عاد تفرش كلشي. منين تجمعنا في دار وحده كان حتى با ومراتو كلشي كيتهامس وكيقول مال هادي زعما ما لبساش البيض، وكثرت القيل والقال وكل واحد شنو كان كيقول. عاد باش نط راضيه وعاودت لهم كلشي من الاول حتى الاخر، هي كتهضر وكتعاود وانا كنشوف وجه مرات با اللي بغات تطيح من وقفتها. كنشوف في عينيها الغل كيغلي، خصوصا من عرفت ان بنتها تزوجات زواج ديال الدل، حتى وجهها ما بقاش كتشوفو. عطاها الله واحد العجوزه الحر المحرحر، ونهار مشات بغات تشوف بنتها كانت غتنتفاه هي وياها، وقالت لها بنتك تزوجات نسايها، ما بقاتش بنتك ولات بنتنا. حتى من داك القشيميحه ديال ولدها اللي رسلاتو لايطاليا مشاو عطاها الكمايه والحشيش ومن هادي لهادي حتى هرب ليه الفريخ، ورجعوه ما عاقلش على راسو، حال فمو، ما خلات روقات، ما خلات اطباء، ولا الله ما شا ما تشد الركنه، ما كيهضر ما كيتحرك. هادشي كله غير حقاش اللي ادعى بالقوه كيتسالى بالضعف. كنت كنشوف في وجه با وكانت كتبان فيه الفرحه، وباينه في عينيه ان حتى الفرحه ما قادرش يبينها. با تحكم وتربط،
ولات لاله خيتي طالعه ليه فوق راسو، اللي قالتها هي اللي خاصها تكون. با شحال من عام هادي ما شافني، كان كيعنقني وخايف منها، كيعنقني وكيضحك لها ديك الضحكه الصفراء. ولكن هذاك الدل هو اللي بغى يعيش فيه، وانا ما عندي ما ندير ليه. كملنا العزو ورجعنا للمدينه، وكنت بغيت نخرج نكري وقلت لها يا صافي دابا كلشي ساق الخبار. ولكن هي حلفات عليا وقالت لي والله ما تخرجي من داري حتى تخرجي لدارك ان شاء الله. كملت قرايه وخديت الاجازه وبقيت كنضارب حتى توظفت، وخير راديو الحاج عمرني نسيتو. كنت عافر من خدمه لخدمه، ماشي شي صالير اللي كبير، ولكن الحمد لله عايشه بخير وعلى خير. هزه راسي ومره كندخل شي حاجه في يديا، راديه كتبقى تغوت عليا وكتقول لي لا هزي غير راسك، وانا ما محتاجه حتى شي حاجه. ولكن كنت كنبغي ندير الصواب وصافي. انا عارفه ان الحاج الله يرحمه خلى الراديه اللي تعيش وتعيش به ولادها، ولكن غير الصواب ما فيها باس. خدمت واحد شويه وبديت كنفكر انني نكمل قرايتي، وبديت كنقلب باش نتقيد فشي مدرسه اللي تكون مزيانه ويكون ثمنها ماشي غالي بزاف. حتى لواحد النهار كانوا صيفطوني شي بنات لشي مدرسه، دخلت كنسول فيها الهبطه اللي غنهبط غنتلاقى مع اسماعيل اطار بانكي، وحتى هو بحالي كان كيقلب على شي مدرسه مزيانه اللي يدفع فيها. سولني وقلت لي انا يلاه كنت كنسول على المعلومات، قلت لي داكشي اللي قالوا لي. طلع حتى هو سول وقال لي اجي نقول لهم غندخلوا بجوج ونشوفوا زعما واش غيدير لنا شي ثمن زوين. رجعنا عند السكرتاريه وفعلا كانوا درنا واحد ديسكونت. من بعد هضرنا وتبادلنا الارقام وبدينا كنتعارفوا بشويه بشويه، وتقيدنا نيت في هذيك المدرسه. علاقتنا كانت مجرد صداقه، وما عرفتش بالضبط امتى حتى لقيت راسي كنبغيه وكيبغيني، حتى لقيتو كيغير عليا وكيسول اللي ما جاوبتوش كيتقلق. علاقتنا بدات هكاك بوحديتها بلا ما نهضروا فيها نهائيا. جا العام الثاني وغادي يجي يخطبني نيشان، ولكن مرة ديال خوها وعيط لبا، ولكن شرط عليه ان مراته ما تجيش معاه. وطبيعة الحال من ما جايش لاله خيتي حتى با ما غاديش يجي وما يقدرش واخا يبغي. انا غير قلتها ليه باش ما نتسماش دوز الخطبه بلا خبارو. راديه كبرات بيا ديال المحقول ودارت بحال كتزوج بنتها، وحتى عائله اسماعيل كانوا الله يعمرها دار. دوزنا هذيك الخطبه بخير وعلى خير، وبقات علاقتنا حتى للصيف وتزوجت ودرت العرس. واليوم الحمد لله عايشين بخير وعلى خير. مرات با غير كيذكروا ليها سميتي كتعض على يديها وكتقول شمتاتني البرهوشه الاخرى. ما كانتش كتخيل ان هادشي كله يخرج مني، وكان كيحسابها انا غارقه في الدل حقاش ما بقاوش شافوني. كانت كتقول راه بحالي بحال بنتها. ولكن في الموت ديال الحاج عطيتهم الدقه القضيه. راضيه علاقتي بها اليوم لا هي لا ولادها، كنعتبرهم خوتي، نحيدها من فمي ونعطيها ليهم. عمرني ننسى الخير ديال باهم وامهم عليا. واسماعيل ولد الناس واخا راه حتى زين ما خطاتو الاولى، ولكن في الاجمال العلاقه بيناتنا مزيانه. قال لك الا عطاك العاطي لا تشكي لا تعطي. ربي سبحانه وتعالى يسر لي الحاج باش يخرجني من ديك الحقره ديال مرات با، واللي اكيد كون بقيت معاهم حالي ما كانش غيكون احسن من الحال ديال بنتها. غادي نكون كنضرب التماره في شي قبه بلا قرايه بلا مستقبل. كل مره كنتفكر الحاج كنقول الله يجعلها ليه التقوى ونور. اليوم انا واسماعيل غاديين بشويه بشويه كنحققوا ذاتنا ومستقبلنا، كنحترموا بعضياتنا مصاحبين، ما كنخبعوا والو على بعضنا. وبقطره بقطره كيحمل الواد. داكشي علاش اليوم جيت نعاود القصه ديالي باش تكون فيها عبره. حق سلاح البنت هي قريتها، كلشي كيولي داير لي قيمه وكيتمنى رضاك. اليوم كنمشي للدوار وكنحس راسي قويه وبزاف، كلشي كيحترمني وداير ليا قيمه. حتى ديك السامه المسيمه ديال مرات با ولات كتحل الباب ودات سمتل في عينيها. حقاش دير الفلوس في الصباع يقول لك باع. وليت الكلمه اللي قلت في الدار هي اللي كاينه، وولات كتقول لهم في الدوار بنتي وحبيبتي وهزه بها الراس. ايوا هذه هي قصتي، وانتوما شنو بالكم؟ كانت هذه هي القصة ديالنا ديال اليوم. ما تنساوش صاحبة القصة من الآراء ديالكم، وما تنساونيش من الميساجات الحلوين ديالكم، واللي ما دارش ابوني يعاود يديرها دابا. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. ما تنساوش كنبغيكم كلشيكم، والسلام عليكم.